السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. بخصوص اصفرار دهان او طلاء العربية، اصفرار الورنيش، الدهان بدأ انه يحصل فيه اصفرار. ايه اسباب الموضوع ده وازاي نعالج المشكلة دي، او ايه هي الحالات اللي ينفع نعالج فيها اصفرار او دهان العربية؟ او يعني في الغالب دايما حالات العلاج بتتم مع لون زي الابيض بيحصل فيه زي اصفرار كده، بيتم عملية التلميع بالبولش والكومباوند، بتبدأ اللي انت تلمع بيلمع معاك، او عملية الصنفرة لو الاصفرار شديد شوية او الاكسدة اللي على الدهان بتكون شديده، بتبدا ان انت تصنفر بصنفره 2000 او 2500 بالميه، وبعد كده بتلمع ان شاء الله اللون بيرجع لطبيعته معاك، بيبدا ان هو ينور من تاني. طيب بالنسبه بقى الاسباب اللي هي ليه حصل اصفرار في الورنيش والدهان، يعني ان في حالات بيكون الاصفرار ما ينفعش ان هو يتعالج فيها، ان الدهان بالفعل حصل فيه الدهان نفسه، الكتله كلها، الفيلم بتاع الورنيش او الفيلم بتاع الدهان اصفر، فمهما انت هتصنفر وهتشيل او الطبقه اللي على الوش علشان خاطر انك تلمع مش هيحصل فيه علاج، لان الطبقه بالكامل اصفرت. انما لون مع الابيض بيحصل في الطبقه اللي في الوش دي، بيحصل لها زي غمقان نتيجه بقى حراره، نتيجه ميه بصابون اكسده، ده بتبدا اللي انت بعمليه الصنفره تتخلص من الطبقه دي وتوصل للبياض الطبيعي بتاع اللون بعمليه الصنفره، وبعد كده بتلمعه بيرجع ان هو ينور تاني. لكن نكون عارفين ان عملية الصنفرة بنبدأ اللي احنا ناكل من الفيلم، فالدهان معاك يعني بيتاكل شوية، ده في حالة التلميع بالصنفرة. اما في حالة التلميع في حالة التلميع يعني بالكومباوند بس، انت كده مش بتاكل من الدهان، ولكن يرجع لخشانة الكومباوند. لو الكومباوند خشن جدا بيبدا طبعا ان هو ياكل بنسبه ضعيفه، اخشن واخشن بيبدا ياكل بنسبه اكبر. لو عمليه البولش بتلمعه، البولش طبعا مش بياكل من الفيلم او حاجه، ده هو بيعمل فيه عمليه تنوير او بيشيل الطبقه الاكسده او الاصفرار اللي في الدهان. طيب ليه بقى الاصفرار ده حصل؟ الاصفرار ده بيكون عمر افتراضي للمنتج، يعني في منتج بيكون ضمان سنة، في منتج ضمان 5، ده هيصفر بشكل طبيعي قبل ده. فهو يعني في الاول في الاخر كل حاجة وليها عمر. هو المصنع نفسه بيكون عامل حاجة ضمان سنة، حاجة ضمان سنتين، حاجة ضمان 5، فهو بيكون عمر افتراضي للمادة نفسها. وفي حاجة بيكون الفني نفسه ليه دخل فيها، يعني الاصل بردك علشان خاطر ده يقعد معاك سنة بشكل كامل ويمكن اكتر، وده يقعد معاك ال5 سنين بشكل كامل ويمكن اكتر، الالتزام بالنشرة الفنية للمنتجات. يعني انا جايب من شركة كذا، جايب منها الورنيش بتاعها، المصلب بتاع الورنيش رقمه مثلا 2، يبقى انا اجيب المصلب رقم 2 اللي الشركة قايلة عليه، ما اروحش اجيب من شركة تانية مصلب تاني واضيفه عليه، ما اروحش اجيب اي تنرات واضيفها عليه، استخدام تنر دوكو غير تنر الفرن، استخدام تنر مش عارف ايه غير، لا، العلبة بيكون لها نشرة فنية، بتلاقي كده TDS اللي هي الداتا شيت الخاصة بالمنتج. انت المصلب اللي هو بتاع شركة زيد، ما اروحش اجيب مصلب من شركة عبيد. تمام، التنر مظبوط كل حاجة، بيقول لك طريقة الخف، تشتغل بمسطرة 1 او 1 2 1 مثلا، او بدون تنر، تشتغل زي ما هو قايل لك بالظبط. ما تحاولش اللي انت تلعب تزود مصلب او تقلل مصلب منه هو، لان كل حاجه يعني اصل دي كيمياء، كل حاجه انت بتعملها بيترتب عليها المرحله اللي بعد كده. هتزود في المصلب، مش معنى اللي انت هتزود في المصلب اللي انت هتحسن الصلابه، لا، هو كيميائيا الصلابه الصح عشان يعيش معاك العمر الصح، ما يحصلش تغيير، نشتغل، تبدا ان شاء الله الامور هتبقى معاك تمام. ولو رجعنا خطوه ورا لمرحله اللون، لما نيجي نطبق اللون برضك يفضل انه يكون من نفس الشركه، شركه زيد او شركه عبيد. انا شغال اجيب البيس كوت، اللون بتاعي يكون متطبق على الفيلر الصح، الفيلر 2K، طبقنا اللون. ما اجيبش بويا دوكو واشتغل بيها دوكو بعد منها ورنيش فرن، هو ممكن يحصل التصاق ويحصل تماسك، لكن كل ده
هترش ورنيش فرن مخفوف تمام وكل حاجه، اشعه الشمس نفسها بعد ما ترش الورنيش لو ما اثرتش على الورنيش هتاثر لك على الدرجه بتاعت اللون. اللون الفرن اللي المفروض يترش مقاوم لاشعه الشمس، مقاوم لده ومقاوم لده، ما يحصلش فيه تغيير في الحبيبات، ما يحصلش. فرش اللون الدوكو اللي انا نرش لون المفروض اللي احنا نرش بقى فرن، كل ده بيساعد على عمليه اصفرار او يعني حدوث اخطاء في الدهان. فالالتزام دايما بالنشرة الفنية، يعني القصة كلها هنلتزم ونمشي سيستم صح بطريقة الخف الصح زي ما المصنع قايل، تطبيق الدهان زي ما هو قايل. بيقول لك ده انت شغال بسيستم بويا فرن بيس كوت وفوق منها الكلير كوت اللي هو الاكريليك، كل حاجه خطوات سليمه. التونر السليم، ما اقعدش اخف بتونر دوجو، ما اقعدش العب في طرق الخف، ما اقعدش العب في دايره. ان شاء الله هتوصل لنتيجه تمام يعني بامر الله. بس كده. واللي عنده اي اضافه صدفتك مشكله في موضوع اصفرار ورنيش بسبب خطأ ما او مجازفه او يا ريت تسيب في التعليقات علشان خاطر تفيد اخواتك معاك، وان شاء الله ندرجها بامر الله في فيديوهات جايه. فالفكره كلها رجاله، المنتجات جوده منتج طبعا، في منتجات سعرها عالي منتجات سعرها اقل، ده طبعا مش هيكون ليه عمر افتراضي زي ده. التطبيق من اول تطبيق اللون ويفضل الفيلر كمان، ما نقعدش نشتغل بفيلرات عاليه لان انت مكلف. فيبقى انت الفيلر الدوكو ده بيجي لنا اسئله كتير عليه اللي هو ال1 كي ينفع نشتغل بيه؟ لا، الفيلر ال1 كي ده مش مطلوب في دهانات السيارات خالص. دهانات السيارات فيلر 2 كي اللي بياخد مصلب. طبق فيلر 2 كي، رش البيس كوت اللون يتخف بالتنر بتاعه الصح، النسبه الصح، ترش اللون. بلاش بويا دوكو ولا نحط لها تينر دوكو ولا الكلام ده، لا، بويا فرن. الورنيش يتخف بالمعايير بتاعته صح، عدد اللوشاش بتاعته صح، التطبيق السليم، الحراره السليمه، مراعاه الفلاش تايم، كل ده ان شاء الله هتهتم بيه. نسب الخلط بالمسطره افضل حاجه طبعا، او على الميزان زي ما مكتوب على العلبه، ان شاء الله هتحصل على جوده سليمه. وزي ما قلنا اللي قبله مشكله بخصوص الموضوع ده يسيبها في التعليقات. يا رب يكون في رسالة مفيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.